الفقرة الثانية من هذا الدرس هذا دونك هضرنا على التحكم في تطور دونك comment contrôler l'évolution d'une réaction donc d'estérification. قلنا بيان سور بتغيير واحد المتفاعل حيدنا الحمض الكربوكسيلي ودرنا انهيدريد الحمض. دابا غنمشيو للحلماء. الحلماء كنا هضرنا على الحلماء ليدغوليز. دونك قلنا هاد ليدغوليز شنو هو تفاعل. دونك الحلماء هو تفاعل بين استر والماء اللي كيعطينا كحول مع حمض كربوكسيلي. دابا غادي نمشيو ما يسمى بالحلماء القاعديه ليدغوليز بازيك. هيدروليز بازيك او ما يسمى بسابونيفيكاسيون التصبن. الهيدروليز بازيك الحلماء القاعديه او لا غادي نسميوها التصبن، اما الحلماء القاعديه الاستر او لا التصبن. غير اللي سميناه هو هذا. علاش سماوه التصبن؟ باسكو من بين التطبيقات ديال هذه الحلماء القاعديه هو تصنيع الصابون. من بين تطبيقات الاسطره السريعه تصنيع الاسبرين. من بين تطبيقات تصنيع سميتو الحلماء القاعديه ليدروليز بازيك هو تصنيع الصابون. غادي نشوفوا هذا الباراغراف ديال الصابون في اخر فقره. دابا غنشوفوا كيفاش نكتبوا التفاعل ديال الحلماء القاعديه. دابا ملي كتقول الحلماء القاعديه هاد ليدروليز هادي كدار بقاعده قويه، يعني لا رياكسيون دان استر مع اون باز. هاد لا باز اون باز فورت. لي باز فورت اللي غادي نخدموا مثلا NaOH هيدروكسيد الصوديوم، هيدروكسيد دو صوديوم، ولا KOH هيدروكسيد دو بوتاسيوم. لي باز فورت اللي كنعرفوا دونك NaOH ولا KOH. دونك غادي يتفاعل الاستر. دونك استر هو الصيغه تاع الاستر R C دوبليزون O هنا O R بريم. استر مع من غادي يتفاعل؟ مع NaOH يعني Na plus HO-. محلول هيدروكسيد الصوديوم قاعده قويه. شنو غادي يعطيني هذا غادي يعطينا سيبو بلاي، غادي يعطينا R. دونك غادي ناخذوا هاد لابارتي من لاسيد بحال كنا بغينا نكتبوا اسطار، بحال بغينا نكتبوا حلماء. غادي ناخذوا لابارتي من لاسيد. دونك شنو غادي تعطيني هادي R C دوبليزون O Na. دونك هاد الصوديوم مع هاد O دونك RCONa بلس R بريم OH. يعني تعطينا كحول ولكن غادي تعطيني هذا كيتسمى كربوكسيلات دو صوديوم. كتقول كربوكسيلات دو صوديوم سيتادير ايثانوات دو صوديوم، بروبانوات دو صوديوم، على حساب شنو راه هنايا. غادي نديرو دي زيكزومبل. سينو هذه تكتب بحال هكا ولا تكتب بهاد لا مانيير RC دوبليزون O moins بلس Na بلس. هذا بوحدو كيتسمى ليون كربوكسيلات، هذا كيتسمى لو صوديوم، هذا كامل كربوكسيلات دو صوديوم. سينو هاد لا رياكسيون تقدر تعطاك بهاد لا مانيير، تقدر تعطاك بهاد لا مانيير R C دوبليزون O R بريم بلس HO moins. ما عطاوكش معانا بلس، يقول لك غير ليون هيدروكسيد. دونك هادي شنو غتعطينا R C دوبليزون O هنا O moins ليون كربوكسيلات بلس R بريم OH كحول انالكول. دونك هادي كتسمى ليستيريفيكاسيون بليتو كتسمى ليدروليز بازيك ولا الحلماء القاعديه. دونك الحلماء القاعديه اللي هو تصبن بين استر مع قاعده قويه. قلنا اما NaOH ولا KOH. بوسيبل انه هنا يعطيك KOH K بلس HO-. دونك جوست هنايا بلاصه هاد Na غتكون K. دونك بلاصه هاد O- Na بلس هنا غتكون K بلس. دونك الحلماء القاعديه سيتادير لا رياكسيون دان استر مع اون باز فورت. La réaction c'est une réaction totale, mais elle n'est pas rapide, elle est lente la réaction. Donc quasiment normalement elle n'est pas rapide, elle n'est pas سريعة، فهي تفاعل بطيء. Donc RCO OR prime plus Na plus HO moins ولا K plus HO moins غتعطيك RCOO Na. Donc هاد l'acide plus R prime OH un alcool. On va faire des exemples pour bien éclaircir هاد الحوايج اللي درنا هنا.
ناخذ هذا ليكزامبل 4 تاع لي كربون بوتانوات بوتانوات الايثيل بوتانوات ديثيل مع الصودا اللي هو الهيدروكسيد دو صوديوم. هيدروكسيد دو صوديوم هو الصودا NaOH هنا بلس HO هذا الصودا ولا هيدروكسيد دو صوديوم. شنو غادي يعطينا هذا شويه لي حلماء قاعديه هيدروليز بازيك سابونيفيكاسيون او ما يسمى بالتصبر. عندنا استر مع قاعده. شنو غادي نديرو؟ غادي ناخذ هذه كامله ديال لاسيد نكتبوها لابارتي اللي فيها لاسيد باسكو ما تزاوجي مع هاد لابارتي لاسيد هاد لابارتي ديال الكول دوبليزون سي او. ولكن حدا راسك ماشي حيت هنا كاين فين كاينه دوبليزون او فين كاينه سي دوبليزون او هي لابارتي ديال لاسيد صافي. دونك غادي نكتب هاد لابارتي هادي سي اش 3 ها هي سي اش 3 سي اش 2 سي اش 2 سي دوبليزون او وهنا او هاد او ان ا ياك. ولا قلنا نكتب بحال هكا هادي نقدر نكتبها بحال هكا سي اش 3 سي اش 2 سي اش 2 سي دوبليزون او او موان بلس ان ا بلس صافي بلس شنو بقى هذا ياك. نكتبو كيف ما راه نكتبو كيف ما راه ها او سي اش 2 سي اش 3 نكتبو كيف ما راه. هذا سي ان الكول. الكول شنو هو الجروب فونكسيونيل ديالو او اش. دونك سنينا هذا اش وي سي سا سنينا اش. دونك الكول دونك شنو هو هذا؟ هذا سي لو ايتانول ايتانول. دونك هذا اللي غنسميوه حنا هذا 1 2 3 4 4 سي بوتانوات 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 دو صوديوم. دونك شنو غتسمى بوتانوات بوتانوات الصوديوم. دونك الى هاد التفاعل ولكن نكتبوه لنا بحال هكا سي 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 دوبليزون او هنا او سي سي بحال هكا هنا سي اش 3 هنا سي اش 2 هنا سي اش 2 هنا سي اش 2 وهنا سي اش 3 بلس غادي ندير غير اش او موان غير اليوم اش او موان. شنو غادي يعطيني هذا؟ ها هو التفاعل كلي ياك هذا شنو غادي يعطيني؟ دونك نمشي لهذا نكتبو كامل زيد سي اش 3 سي اش 2 سي اش 2 سي دوبليزون او هنا او رابطه او موان. هذا كيتسمى ايون بوتانوات. ايون البوتانوات ايون البوتانوات بلس الكول اللي بقى هو سي اش 3 سي اش 2 اون ليزون او اش. دونك هذا كيتسمى بيان سور ايتانول. دونك هادو هما لي دو سيتوياسيون سوا تكتب لا رياكسيون فونكسيون دو ان ا بلس اش او موان سوا غير ب اش او موان على حساب اشنو هما غادي يعطيوك في لا سيتوياسيون اللي غتكون فيها. هذا سي ان اكزومبل. اون فا فيغ ان دوزيام اكزومبل. دوز هذا الاكزومبل. دونك استر هذا 1 2 3 دونك 2 ميثيل بروبانوات 2 ميثيل بروبانوات وشنو البروبيل. عندك هذا فيها 3 تاع الكربون دو بروبيل بيان سور بلس هنا عندك ك بلس اش او موان. هذا كيتسمى هيدروكسيد البوتاسيوم هيدروكسيد دو بوتاسيوم ك بلس اش او موان هيدروكسيد دو بوتاسيوم يتسمى هيدروكسيد دو بوتاسيوم ياك ك بلس اش او. دونك غادي نمشي نكتب لا رياكسيون ديالي كيف ما عرفت نهضر لكم. ناخذ هذه كامله فين كاينه دوبليزون سي دوبليزون او هو فين عندي لاسيد صافي كتبها. شنو عندك سي اش 3 ها هو سي اش سي دوبليزون او هنايا سي اش 3 ياك دوبليزون او غادي ندير او موان بلس ك بلس بحال هكا نكتبها. هذا كيتسمى
2 méthyl propanoate de potassium. جوج ميثيل جوج عريضة ميثيل propanoate البوتاسيوم. صافي. بلوس كوا بلوس هاد الكحول اللي بقى لي هنا CH3 CH2 ها هو CH2 ها هو OH. دونك شنو هذا؟ 1 2 3 OH الكول كحول. دونك هذا شنو غادي يتسمى؟ بروبان ان اول. بروبان واحد اول. سينو هذا قلنا الا كتبناه بحال هكا سي دوبليزون او هنا او CH2 CH3 هنا CH3 هنا CH2 CH بليتو هنا CH3 بلس H او موان ليون هيدروكسيد. دونك هذا كيتسمى ليون هيدروكسيد، هذا كيتسمى هيدروكسيد دو بوتاسيوم. دونك هذا جا من هنا، غير هو شي مرات على حسب شنو كيعطوكم في ليكزارسيس، كتبنا بلس H او موان ولا بلس كذا، على حسب شنو غادي يعطوكم في لي دوني. Une réaction totale شنو غتعطينا؟ نمشيو ديما لاسيد. ها لاسيد هو هذا لاسيد فين كاينه سي دوبليزون او. لا بارتي اللي فيها سي دوبليزون او هو لاسيد ياك. غادي نكتبو ها CH3 سي دوبليزون او هنا CH هنا CH3 دوبليزون او موان. صافي. النية بلس اللي بقى هذا CH3 هو CH2 OH. هذا تقدر تكتبوه بحال هكا، هذا تقدر تكتبوه بمقلوب هكا CH3 CH2 OH كيف راه هذه هي هذه لا ميم شوز كيف لا ميم شوز. بروبان واحد اول لا ميم شوز. دونك هذا كيتسمى 2 ميثيل ايون 2 ميثيل بروبانوات حيت ايون جوج ميثيل بروبان هذا كيتسمى ايون. دونك ايون ايون 2 تيري ميثيل بروبانوات ايون جوج ميثيل بروبانوات. دونك هادو لي دو زيكزامبل اللي عندنا في تفاعل حلمة قاعدية. دونك هيدروليز بازيك ولا سابونيفيكاسيون. دونك باقي لنا التطبيق ديال هادو هو صناعة الصابون، اخر فقرة في هاد المقرر ان شاء الله.